انت في خطر. انت في دوامة. انت تتسابق مع الزمن والوقت كيجري. عندك حلم والظروف تتحداك. محتاج الصبر، محتاج الإصرار، محتاج مجهود. نعم، غادي تطيح، ولكن ما تستسلمش. نوض بالزربة. هذه هي الرجولة. عندك تدمر نفسك، خاف عليها وقول لكل حاجة توصلك، لكل حاجة توقفك على رجليك، وسير في طريق الأمل وتلقى طريق النور. انت قوي من أي حاجة. انت أقوى من المخدرات. لا للمخدرات، نعم للحياة.